صباحو. اليوم راح نسوي كيكة الفواكه بالطاوة بدون فرن. فرشنا الطاوة بورق زبدة. راح نكرمل كوب سكر على النار ونخليه يذوب إلى أن يشقر، ما نحركه بالمرحلة الأولى. بعدين من يبدي يذوب أحركه وأضيف له 3-4 خواشيق مي، يعني ملاعق مي. هسه بدأ يتكرمل، دير بالك عليه لا يحترق. وهذا الكراميل جهز، خليت له شوية زبدة على مود الوجه مال الكيكة يلمع. وراح أخليه فوق طبقة الخوخ. راح أخفق بيضتين ويا الفانيلا، نص كوب حليب، نص كوب شكر، نص كوب زيت، رشة هيل، وشوية أرشها مع الفاكهة على الخوخ، ونخفق إلى أن يختفي السكر. راح نضيف كوب وربع من الطحين منخول ويا البيكنج باودر، خاشوقة بيكنج باودر كبيرة، آخر شوية خل أبيض. هذا قوام الكيكة. ونضيف خليط الكيك على الخوخ، طبقة الكراميل، وعلى الطباخ على أنصعين، نار هادئة. هاي الحركة نطلع الهواء من داخلها قبل ما نخليها على النار، ونغطيها. وداعا للأفران ومشاكلها. وهاي كيكتنا استوت، وهذا شكلها النهائي. شوفوا الارتفاع مالتها. وبس، والله علينا وعليكم بالصحة والراحة. شوفوا الهشاش، شوفوا الجمال.